امتياز تقدم عطر الموسيقى. إعداد وتقديم الفنان عصام مرسال. موسيقى المقدمة والنهاية الدكتور أحمد عبد الظاهر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعزائي المستمعين، النهاردة حلقة جديدة من حلقات عطر الموسيقى، والنهاردة حلقتنا حلقة مميزة جدا. حلقة بتتكلم النهاردة عن موسيقى وغناء من بلاد الغرب، وبالتحديد من أمريكا. النهاردة بنتكلم عن موسيقى الجاز، وبطلنا النهاردة هو نجم كبير في عالم الجاز، هو لويس أرمسترونغ. ولويس أرمسترونغ يا أصدقائي اتولد في 4 أغسطس سنة 1901 في مدينة نيو أورليانز جنوب أمريكا. لويس أرمسترونغ عاش طفولة صعبة وقاسية جدا في حي انتشر فيه الفقر والجهل وتفشى فيه العنف، وكان الحي ده بيطلقوا عليه ساحة المعركة. في الفترة دي وفي طفولته تخلى عنه أبوه وهو رضيع، وبسبب الظروف القهرية ساب لويس المدرسة وهو في عمر صغير جدا، وبدأ يشتغل وهو طفل عشان يساعد أمه وأخته على أعباء المعيشة اللي كانوا بيعيشوها في الوقت ده. وكان بيسكن في الحي اللي هم ساكنين فيه عائلة يهودية، وكان دايما هو قريب منهم وبيلعب مع أطفالهم، إلى أن عرضوا عليه إنه يشتغل عندهم، ينقل لهم الفحم ويشوف طلباتهم في مقابل مبلغ زهيد من المال. والعيلة دي كان دايما يعزموه على حفلاتهم وسهراتهم، وكان بيقعد يسمعهم وهم بيغنوا وينشدوا الأغاني الدينية بتاعتهم. ومن هنا حب الموسيقى والغناء، وشد انتباهه آلة الترامبت. وآلة الترامبت هي آلة نفخ نحاسية صغيرة، وتعتبر هي من أصغر آلات النفخ في الأوركسترا. آلة الترامبت يا أصدقائي هي الآلة اللي اتعلق بيها لويس أرمسترونغ وحبها، والعائلة اللي كان بيشتغل عندها هم اللي ساعدوه على شراء أول آلة ترامبت يمتلكها لويس في حياته، وبدأ يعلم نفسه بنفسه، وكان بيعزف بعض المقطوعات اللي كان بيسمعها عندهم. ومن هنا بدأ يهتم بالموسيقى، وإنه يتعلم الموسيقى على أسس وعلى دراسة، وبدأ يدور على حد أكبر منه عشان يعلمه أصول الموسيقى. وهو بعمر 11 سنة واجهته حادثة سيئة جدا، لعلها كانت سبب في تألقه موسيقيا. وفي ليلة من ليالي رأس السنة كان لويس بيلعب مع أطفال في الشارع، ولسبب ما وفجأة يلاقي لويس تحت رجليه سلاح مسدس،
بص يمين شمال، وطى، خد المسدس مع الأرض ورفع إيده فوق وبدأ يضرب بعض الطلقات. طبعا حصل في الشارع هرج ومرج والناس بتجري يمين وشمال، وإذ بالشرطة تطارد لويس لحد ما قبضوا عليه، وتم إيداع لويس أرمسترونج في إصلاحية للأحداث السود لمدة 2 سنين. وخلف أسوار الإصلاحية بدأت رحلة لويس الموسيقية. اتعلم لويس العزف على الترمبت داخل الإصلاحية، لأن كان في الوقت ده الإصلاحيات كانوا بيعلموا الأحداث مهن كتير طبعا، وكان في قسم لتعليم الموسيقى للموهوبين طبعا. وبدأ لويس يتعلم الموسيقى، وشافوا في الوقت ده معلمه داخل الإصلاحية كان موسيقي معروف جدا اسمه بيتر ديفيس. وبيتر ديفيس ده كان من أشهر الناس اللي كانت بتعلم الآلات النفخ والآلات النحاسية. وبدأ يعجب بلويس أرمسترونج وعزفه وشطارته على آلة الترامبت، وبدأ يخلي لويس يبقى قائد للفرقة ويقود الفرقة في الوقت ده. وخلص لويس 2 سنين اللي قضاهم في الإصلاحية، وخرج لويس من الإصلاحية متطلع إنه يعمل بمهنة الموسيقى في إحدى الفرق الموسيقية المشهورة في الوقت ده. وفي سنة 1921 سافر لويس أرمسترونج إلى شيكاغو، وهناك بدأت رحلة عزف موسيقى الجاز مع الفرق اللي كانت وقتها بتعزف الجاز، وكان الجاز لسه في بداياته. واستطاع لويس انه يصنع لنفسه اسم لامع، لانه كان عازف ماهر، وكان كمان بيغني اغاني الجاز باتقان شديد. ومع بدايات شهرته ديت كان بيقابل بعض السخرية من بعض الناس، لأن بالطبع ذو بشرة سمراء وفم واسع وشفاه ضخمة، فكان ده بيخلي الناس تسخر منه. وكانوا ملقبينه في الوقت ده باسم ساتشمو. ساتشمو دي نسبة لساتشر اللي هي المحفظة الكبيرة، اللقب اللي أصبح يلازم لويس أرمسترونج طوال مسيرته الفنية. وهو عارف إنه لقب مهين وعنصري، لكنه تقبله بصدر رحب وأصبح يطلقه على نفسه. يعني هو كان ساعات بيقدم نفسه بهذا الاسم. وبعد سنوات يا أصدقائي انتقل لويس أرمسترونج لمدينة نيويورك، وهناك عزف مع أوركسترا شهيرة جدا وهي أوركسترا فليتشر هندرسون، وانتهى بيه المطاف للعودة إلى شيكاغو، وهناك أسس أول فرقة خاصة بيه وقدم العديد من مؤلفاته، وبدأ الغناء بشكل أوسع وأكثر انتشارا. وكان أكثر انتشارا لأن كان صوته أجش ورخيم ومميز جدا، وده عمل له شهرة كبيرة سريعة في وقت قصير جدا. لويس أرمسترونج كان بيرتجل على المسرح سواء كان في العزف أو في الغناء، وهو أول من ابتكر نمط جديد في الموسيقى والغناء، وكان بيعرف النمط ده باسم سكات سينجينج، وهو طريقة في تحويل النوت الموسيقية لكلمات غير مفهومة والتغني بيها. وكان الأسلوب ده بيبعث بالسعادة والطاقة الإيجابية والبهجة على جمهوره ومستمعينه في جميع حفلاته الموسيقية. وده هنبقى نعرضه إن شاء الله في أغاني في حلقات قادمة إن شاء الله. فبالرغم من أن لويس أرمسترونج تعرض للعنصرية، إلا أنه اختار أنه يركز على الموسيقى، حبه وعشقه الأول، ويضع الخلافات
جانبا، لأنه استطاع أنه يقاوم العنصرية واللامساواة وأن يشعر بالحرية. توفى لويس أرمسترونغ في 6 يوليو سنة 1971 عن عمر 69 سنة، ولا يزال العالم حتى يومنا هذا بيتذكر أسطورة الموسيقى التي أعادت اكتشاف وتشكيل موسيقى الجاز، لويس أرمسترونغ. والأغنية اللي هقدمها لكم النهاردة يا أصدقائي هي الأغنية اللي لا تزال تعزز من المبدأ اللي عاش عليه لويس أرمسترونغ طوال حياته، التفاؤل والتصميم على إنه يعيش الحياة بسعادة رغم الصعاب. يلا بينا يا أصدقائي نسمع لويس أرمسترونغ في أغنية What a Wonderful World. يا له من عالم رائع. Some of you young folks been saying to me, "Hey, Pops, what you mean, what a wonderful world? How about all them wars all over the place? You call them wonderful? And how about hunger and pollution? They ain't so wonderful either. But how about listening to old Pops for a minute? Seems to me it ain't the world that's so bad, but what we are doing to it. And all I'm saying is see what a wonderful world it would be if only we'd give it a chance. Love, baby, love. That's the secret. Yeah. If lots more of us loved each other, we'd solve lots more problems. And man, this world would be a guesser. That's why old Pops keeps saying, I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They'll learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. مع حلقة جديدة من برنامج عطر الموسيقى، مع تحيات الفنان عصام مرسال.